النقطة الثانية، اكو ناس اجت وماتت بالطريق تريد تشجعه، واكو ناس اجت تريد تفرح. هذا البلد الفرحة الوحيدة اللاعبين هي اللي تفرحه. 3.